سلام، واش راكم؟ كي راكم؟ ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. انا هذا وين نضت مرقاد، شبعت رقاد، شبعت رقاد، وهذا وين راني هابطة la plage، هذا وين راني رايحة. المهم شبعت فيها رقاد، قلت نروح نعوم دركا، خصتني عومه. قالوا لي هبطي سلكي زوج راهم غرقوا، هم كاين زوج غرقوا، هبطي سلكيهم، هبطي سلكي زوج. راني عيانه، نروح ن plonger كيما نفطن شوية ونفتح لكم live ثم. المهم عينو وخرجت في التليفون، شوفوا كيفاش تكسر، شوفوا كيفاش راه مثقوب هنايا، تكسر لي. معليش جات في التليفون ما جاتش فينا. دوك ما على باليش اذا نقدر نعاودها ولا نبدل كاع الايفون. المهم دركا نهبط la plage، سمعتوني، نهبط la plage ندير لكم live. تراقبوني في التحت، اني عيانه ميته، نروح كش ما نفطن شوية. l'essentiel خلفت السوايع اللي سهرتهم شوية البارح، وهذا هو اصلا وقت العوم. هذا هو وقت العوم، دوك من حتى الليل. شوفوا هذه المرة الثانية اللي راني رايحة نصور لكم فيها الدار اللي راني فيها. شوفوا ما شاء الله، شوفوا ما شاء الله، انا عجبني ال meuble اللي راه فيها. شوفوا بابا يتكيف، يا ما ربي يعفو عليه ان شاء الله ويحبس الدخان هذا، قولوا امين. هاوليك ستارت والجبل اللي قلت لكم en face الكوزينة هنايا وال couloir. شوفوا ستاد والجبل هنا ما شاء الله. شوف هكا نروحو، شوفوا الله يبارك شحال واسعة هنا الكوزينة وال couloir. شوفوا نروحو. هاي ليك chambre تاعي، هاي ليك chambre جدي اللي نرقد فيها. هنا نرقد، هنا ندير لكم ال live، هاي بلاصتي اللي ندير لكم فيها ال live. المهم نرقد وحدي هنايا، المهم واحد ما ي déranger ني، ونفتح البالكون. وانا العفسة اللي عجبتني، وكاين حبل هنا تنشري الحوايج، وحبل ملهيه تنشري الحوايج. هنا وين قلت لكم en face البحر، قلت لكم فاش عجبتني الحالة، عجبتني اللي عندهم ذراري ما يخموش كاع عليهم هنا في البالكون. شوفوا كيفاش مشبكه الحالة، ما تخميش كاع على الذراري تاعك. ومن كاين ثاني سطاد صغير واحد اخر، ولهيك راكم تشوفوا البحر. ها نهبط نقطع غير هذيك الطريق، غير هذيك الطريق شوية. ما فهمتش علاش ماهوش يبين. l'essentiel اذا راكم تشوفوا ما على باليش كم نقطع غير هذيك الطريق ونهبط la plage، اي غير هنا la plage. الفايدة والحاصل ندخل من البالكون، ندخل من البالكون هنايا في ال chambre هذه. هاي لك فيها تلفزيون، فيه كاع القنوات، وال chambre واسعة الله يبارك. على بالكم شوفوا الله يبارك واسعة بزاف، واسعة ما شاء الله، يرقدوا فيها شحال هنايا وتفضل. وفيها الخزانة، فيها خزانه في القش تاعهم، تحطوا القش تاعكم هنايا. طروشتني اعتدال راهي تهدر من لهيه. المهم ومنا نروحو نزيد بقى لكم غير ال douche و toilette ما وريت لكمش. ها مليك الدوش هذا كامل دوش الله يبارك. كاين الماء البارد، الماء السخون، والحاجة اللي تعجبني في الصيف يكون الماء البارد ويكون الماء سخون climatisé. وهذا كامل دوش وحده. من بعد تخرجي هنا للتواليت، حاشاكم هذه هنا toilette. Voilà قلت لكم الكوزينة هاي ليك، واحد ما يخرج لازم يكون. عجبتني هذه تحطي فيها لداخل كاع واش تحبي. شوفوا عجبتني، ها باش حقي كاع تحطي. Déjà كي جينا لقينا صوالح كاع واش نسحقوا. Même هذه كاين ماعن لداخل. والله ما شاء الله الدار عجبتني ما شاء الله، واسعة. اللي عجبتني بزاف climatiseur، تبرد بزاف. وهذه هي وهذا هو. ومنا الخرجه تخرجي هكا voilà، تروحي هكا وتهبطي. حنا رانا في ال quatrième. L'essentiel دوك نروحو la plage ونديرو live.